يحفظك بوكراك، الله يحفظك يا جزائر. عندنا الفرحة غير مع الجزائر برك. يا بلايلي. كل على الفوز الثمين هذا، وبالبركه على الشعب الجزائري كاع ككل، ونتمنى المزيد من الانتصارات ان شاء الله. وان شاء الله ندو كاس ان شاء الله، نتقابل مع الفريق تاعنا الشقيق التونسي وندو كاس ان شاء الله. وفزنا بها رغم الصعوبات، الحمد لله يا ربي. عقوبة النهائي ان شاء الله، وتدري ببراشيري. والحمد لله على هذا الفوز، ومبروك علينا، وتدري ببراشيري. تحية الجزائر. أنا بحيث راحت، والحمد لله يا ربي فزنا، وان شاء الله نفوزوا بالمباراة النهائية. وتدري ببراشيري. الحمد لله يا ربي اللي غلبنا هذا الماتش، دروك تأهلنا la finale، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله ان شاء الله ندوا البطولة. ان شاء الله نربحوهم كاع، نربحوهم كاع. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3. ما ننساوش ما ننساوش ما ننساوش خاوتنا الفلسطينيين، ورانا معاهم قلب ورب خاوتنا الفلسطينيين، ودائما معاكم ظلمه ولا مظلومة. نلعبوا على deux drapeaux خوتي، كاين العلام تاع الجزائر والعلام تاع فلسطين خوتي، مازال تونس مازال. 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم، الحمد لله اللي ربي شاف لينا وفرحنا، وان شاء الله نشكروا هذو les joueurs.